ها حنا الاخوة اليوم في اقليم تاونات، والناس ديال الكرم والناس ديال الخير ما شاء الله تهلاو فينا، اقسم بالله ما خلاو ما عملوا لنا، وذبحوا لنا الفرطوط، ها هو كيتفرطط. قالوا لي تينا شوية مفرطط، راه اليوم غنتهلاو فيك وغنديروا لك الفرطوط، ها هو اللهم بارك كيتفرطط. وراه ما خلاو ما داروا في الجهد ديالهم صراحة معانا، والله الا ما خلاو ما داروا الجهد ديالهم. ها هو والدخيخن طالع اللهم بارك، هاد الدخان طالع كيدخن فيا. وكنعطيهم التحية الناس ديال تاونات كاملين، وتبارك الله عليكم وشكرا لكم بزاف، تهليتوا فيا، حب كبير لكم. واي واحد بغى نجي عنده المدينة ديالو مرحبا، رحبوا بنا وانا معكم ان شاء الله يا ربي، وقطع الله يدير الخير. انا عرفت خصني يصور محمد كان هو عندنا الحراشي باش اسكت هذا. البخيشاش الر اخر الماء نمشيو مع الماء اخر خاف. المزرعة ديالي انا خلصت. ايه. اللهم بارك الزيتون هنا يا اخوان، منين الطاحونه هذه، منين الطاحونه، اللهم بارك. اخوان شوفوا الطبيعة الاخوان، شوف اللهم بارك، اللهم بارك الاخوان. شوف شوف شوف، شوف. تبارك الله الاخوان، العربية ما كاينش بحال اخوتي. شوف الاجواء، شوف شوف الاخوان، الاخوان التماره. انا ما بغاش يدير دابا بنادم القليب، ها ما يديروش. انا كنطحن لكم الزيتون ونطلعكم الزويته وندوقكم شوية من الزويته، ديروها شي قليب. ها هو التحيش. انا اخوتي اقليم تاونات، هادي ها هنا اقليم تاونات. ها البخيخيش، ها هو البخيخشه، ها هي. ويدانا مازال مليطين بالزيتون، اللهم بارك. عندكم غنطلع المدينة. وتقولوا لي اري الزيت، راه ضربت عليها تماره الصباح. شوف هاد التشرويطه فيها، شوف السبرديله، شوف الغايس، شوف هادي. وتحياتي للمتابعين ديالي وحب كبير لكم، والله يسهل عليكم. وتحياتي و dédicace لجميع المتابعين من تاونات، اقليم تاونات. يلا قطع، الله يدير الخير والسلام عليكم. تحياتي لكم وتبارك الله عليكم. اليوم مشينا اقليم تاونات، village غفساي، هذا غفساي، وحنا تمايا ومع من تلاقينا مع واحد الدري الصديق، سبحان الله العظيم، تلاقينا في تيك توك وتلاقينا مناسبه، تلاقينا مباشر. ها هو شكون هو؟ ها هو الزروالي خويا العدل كون، هذا اللي كيقول كون. تحياتي الرجولة وتحياتي الدراري ديالي، وحنا مع من تلاقينا اليوم، حب والرجوله والله العظيم، النعمة والكرم. اغلى قسما بالله. تحيه، اغلى تحية الله للسي يسهلك. محمد، واغلى تحية للمتابعين ديال السي يسهلك. محمد الله والمتابعين يحفظك. ديال الزروالي. مرحبا بكم لعند الله السي يسهل، محمد. الله يسهل عليك. اقسم بالله الا رجل طيب، عيب الصدفة تلاقيت معاه هنايا في الله المساره ديال وباش عمي تلاقيت معاه، تلاقيت معاه. شوف شوف، الله يرحم والديك، رعاية الجر. شوف وشكون اللي تلاقيت، هاي اللي عرفتها، والله الزروالي ما عرفتها. اجي اجي غنوريكم اليوم، ها هذه اللي عرفتني بالزروالي، هي هذه، ها. يوميات طنجة، عبدو الزروالي. طنجة لتاونات، هاي. معروفة يا خوتي. ها هي. هاي كتقرا عليا وتحياتي الزروالي، ما عندوش فين تلف لك. ها هو. والله إلا وتلاقيت مرحبا بكم مناسبة. أخوتي. وتحياتي شرف لينا الدراري على اننا تلاقينا مع رجل. السي محمد. الله يسهل ان عليك. شاء الله يا ربي، كما كنقول لكم دائما على ان الرجال كتلاقى والجبل ما كتلاقى. والرجال ما كتحكرش، الرجال تحياتي. ما كتحكرش يا خوتي. راه البارح كنت سبيتو، هاد الصباح انا تلاقيت انا معاه. تلاقينا انا يعني وياه. شمن سبحان وجه غيبقى عندك باش تلاقي تسمى مع الله العظيم. ولهذا الانسان ما عمره ما يعمل رجوله، العيب. رجوله، اقسم بالله رجوله. تحياتي قسما للسي بالله محمد، العظيم. تحياتي لجميع الاصدقاء ديال السي محمد اللي يسهل عليك كيعرفوا السي أخويا. محمد. الله يسهل عليك اخويا شكرا الزروالي. ومرحبا باي واحد الله جا يكبر عندنا بك. الغفسي. والزروالي عاوتاني الرجوله، لا فهمتي، اقسم بالله النعمة والكرامة. واللي عبى شي بانطوفه والله وانا تنهرس شوف راسي راه معاه. مفرفر عندك، نهرس له راسه. طلعوا لي براسكم وقطع، الله يدير الخير. السلام عليكم.